هنا أنا راح اظل محتار بدلالة x لو y. حبيبي لا تدوخ، اذا هو قايل ما عليكم بالصوت، هذا راح ينكتب ورا المحاضره. اذا هو قايل لي x موجود هنا.